غلطت. مرحبا بكم في قناتكم ستيتش في فيديو جديد ولعبة الثعبان والسلم. قبل ما نبلش لا تنسونا ال like وال share وال subscribe. Let's go. هلا راح نلعب انا واخواتي. اول شي راح ابدا انا. جتني النرد، راح امشي 3 خطوات. انا اللون الاصفر. هلا اللون الاصفر الثانية، وانا اللون الاخضر. انا 4. 4. Okay صعدت في السلم. اذا كان التم تبع الثعبان راح تنزل لتحت. Okay 6. Okay يا رب اطلع بالسلم هذا. انا 5. لا هاي 5 بس. لا ما تبع السلم. 4 و5. Okay دور الاحمر انا. لا دور اختي. مرتين مثلي. مرتين. شو هاد؟ هلا انا 6 خطوات. لا يلا لك خطوة بس كنت راح فوت، راح اطلع يعني لفوق. Okay انا خطوة صعدت، بس صعدت والله العظيم. شو هاد؟ Wow wow خطوتين. هاي ثانية. فاز دوري. و خرب بيت. صعدت لسه. Okay شو هالحظ؟ حظك انت. بس انا والله حظي زفت. 5. ما صار، ما صار شي. هلا دوري انا. Okay هي 1 بس، يعني مو لما صعدت انا الاولى خلاص يعني ربحت. في تم الثعبان لهيك راح انزل. اذا لا هيك يعني هاي اللي كنت عم بحكي عليها. والله رجعت للبداية. يلا صعدت 6. يا ربي يا رب. Yes. Okay يلا شو هاد؟ يلا الدور الاصفر هلا. دوري. ما صار شي لهلا. 3. ما صار شي. دوري هلا. يلا. Oh my God، والله اليوم الحظ معي بيجنن. Okay صعدت بالسلم بس مسافة صغيرة بس. Okay هلا دوري انا الاحمر. لك خطوة. شو هاد؟ هلا دوري انا الاصفر. هلا هلا دور الاحمر، دور الاصفر. هلا خطوتين بس. اعطوني. وهلا اللون الاخضر عاد للبداية. نفس المكان يلي سقطت فيه انا بالذات. Okay هلا دور الاحمر، خطوة بس. يا الله خطوتين بس واربح خلص. خطوتين بس يا الله يا الله خطوتين. لا شو هالحظ. لا بس كان يعني معي الحظ بالاخير. اعطوني 2، اعطوني 3 وبس. هلا دور الاحمر دوري يعني انا. لا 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 شو هالحسد، والله العظيم حسدوني حسدوني. Oh my God. واخيرا صعدت لفوق. 6. بس بينتظرون المصاعب فوق كمان لما راح نصير لنوصل لهون للعلم. ايه للعلم، للعلم يعني لما نوصل للعلم. صعدت. Okay 6 6 6. أخيرا. لا لا لا. وأخيرا أنا 3 خطوات بس وتفوز. أعطوني بي حط وضعوني بين 98 و 96. هلا دور الأصفر يا رب. 1. لا هلا أنا فزت وخلصت اللعبة. راح نعيد مرة ثانية نشوف مين اللي راح يربح. أنا الأحمر. okay راح نغير الأدوار. أنا اللون الأخضر. okay وأنا الأصفر. صعدت معي. ده هلا الحظ نفسه. نقطة. الأصفر أخذ حظ الأخضر. صعدت ما صعدت. يلا هلا الأخضر الأحمر. 2. 2 بس ما صار شيء. نقطة. لا لا لا. هلا دور الأخضر. أخضر. عطوني 3. بالحجر. لا مع الأخضر. شو هالحظ. يلا يلا. 6. يلا شو هالحظ. لا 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 لا. يلا دوري هلا. ما صار شي. هلا دور الأخضر. دوري. دور الأحمر هلا. الله يا ليتني يا ليت ما عطيت الأحمر تبعي، لأنه حظه في السلالم بس. عدت البداية. شو هلا دور الأصفر. يلا خطوتي. لا لا. هلا دور الأخضر. okay يعني هي ورايا بخطوتين بس. لا بثلاث خطوات، يعني بتعمل 3 خطوات خلاص. لا كان بدي خطوة بس. okay هلا دور الأخضر. الأحمر يلا يلا خسر. لا ما صار شيء. okay الأخضر اللي طلع السلم. شو هاد؟ هلا دور الأصفر يلا. ما صار شيء. لك شو هاد؟ خطوة بس. هلا دوري. خطوة 2 3 4 5 6. بدي 6. لا ايه الطمع مو منيح. 3. طلعت في السلم هلا وربح. هلا الأحمر. أنا الأحمر. نعيدها من جديد. هلا أنا راح آخذ الأحمر. أنا هلا الأصفر. هلا أختي ربحت مرة وأختي الثانية ربحت مرة، بقيت أنا بس. أنا راح آخذ الأخضر. أنا 6. إذا عطوني 3 صد السلم. يلا 2. يا الله شو راح بعمل ب6 هاي؟ إذا عطوني 3 بالسلم. شو هاد؟ شو الشي اللي بتقوله بيتحقق دغري. إذا عطوني 2 راح أطلع أصعد بالسلم. لحقتها هلا أنا وراها بخطوة بس. عم ناخد حظ بعض. يا رب يعطوني واحدة بس أطلع من السلم. والله عطوني. شو هاد الشي اللي بتقوله دغري بيتحقق؟ شو هاد؟ والله أنا حظي هلا منيح كثير. ما لا. بعرف شو صار. أنا أقول أو ما أقول يعني راح أخسر، راح أخسر بالنهاية. أعطوني 1 2 3 4 5. لا لحقتني. إذا أعطوني 6 هلا يمكن أصعد بالسلم. أنا يمكن. أنا بدي لهلا خطوة بس. لا لا شو هذا؟ أختنا سقطت معي. راح الحظ، راح الحظ مع الثعبان. وأنا 6. يا الله خطوة، خطوة بس. شو هاد؟ 6. 3 خطوات. هلا بدي 3 خطوات، راح أصير مثل أختي. هلا بس أنا، بس أنا ما يتحقق لي ولا شيء. لا قلت لكم ما بيتحقق. إذا أعطوني 2 راح أصعد بالسلم وفوز على أخوتي كلهم. والله العظيم والله. شو هاد؟ والله الحظ مع والله الحظ معي منيح كتير لهلا. ما بعرف شو صار. إن شاء الله بس ما راح يبلعني ثعبان هلا. هلا أنا عم بنتظر الحظ ليجيني. يلا الدور الأحمر هلا. يا الله إذا عطوني يلا شو منعش بجلدة. يا رب أصعد بساعة السلم. شو هذا؟ أخيرا راح الحظ. إذا عطوني 2 راح أصعد بالسلم، بس ما بعرف. عطوني 6 راح تصعد السلم. لا أنا قاعدة عم بخسر بس. هاي المرة الأخيرة بس وما راح أعيدها والله العظيم. شو هذا الحظ معي؟ مو معي أبدا. أنا الأصفر. راح أختار، راح أكمل بالأحمر يمكن. okay أنا راح أختار. إن شاء الله يكون حظي مع اللون أخضر منيح. هلا دور الأصفر، خطوتين بس يعني لحق الأصفر. يا الله السلم، السلم. إن شاء الله يعطوني 4 وبس، 3. الله. يا الله أنا خلص فقدت الأمل من الحياة. لا لا فقدت الأمل من السلام. okay بدي سلم، بدي سلم، بدي سلم. يا الله إذا صعدت السلمات oh my God. لك ما كملت دعاء حتى صعدت. شو هاد؟ يلا بدي سلم. يا الله. هلا دوري. لا شو هاي 6 خطوات؟ شو بعمل أنا بال6؟ إذا هلا دور بهاد السلم 48 راح أصعد ل 54 إن شاء الله. يا رب إن شاء الله، إن شاء الله ما راح أخسر. لا وأخيرا ما تحقق دعاء. حسدوني على الواحد وبس. يلا يلا يلا. لا لا والله ما في شي. شو هاد؟ لا لا نزلت للأسفل. يلا يلا بدي سلم، بدي سلم. وأخيرا تحقق حلمي. هاي المرة أكيد راح أخسر. يا رب اصعد بس، أنا بدي اصعد. لك بدي اربح هاي المرة بس. شو هاد؟ إذا أعطوني واحد بس راح أفوز عليكم كلكم. هلا أعطوني 2. يا الله. لا خطوة. شو هاد؟ إن شاء الله ما تجيني 3 خطوات بس. لا إن شاء الله ما تجيني. اجت. أعطوني خطوة وبس. شو هاي المسخرة؟ الله. أخيرا رجعت لمكاني، بس بعيدة عنه بخطوة بس. شو هاد؟ عم بلحق اختي خطوة ورا خطوة. الله يا رب فوز. أنا 6. يا رب ما أكل. يا ربي ما يبلعني الثعبان هلا. شو أعطوني؟ 4 5. وي. إن شاء الله فوز. هاد دعائي بس. okay okay ما صار شي لهلا. 4. يلا تعبان. يا الله خطوة بس. يا الله مو خطوة please، ما بدي خطوة. ما صعدت بس. يا ربي 3، يا ربي 3. يا الله منعت من تم التعبان. يا ربي 3، 1، 2. مرة جاية. لا لك شو هاد الحظ. 3. لا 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 لا. بعرف الحظ مو معي أبدا اليوم. إذا أعطوني هلا 2 رح أصعد لل 100. يا رب 2، يا الله 2، 2، 2، 5. أعطوني 5 يا الله. شو هذا الزفت. يلا بدي أنا 100 هلا. بدي 2، 2 وبس، 2. إذا أعطوني هلا 2 راح أصعد السلم وراح أكون في 92. يا هلا دور أخضر. خربطنا. يا الله شو هاد، والله بعرف كنت ما راح فوز. okay هلا دور الأخضر. يا الله 4، 4. لا ما 4 بس عادي يعني. يا الله سقط الأحمر. بدي 6. لا 4، 4، 4. لا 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 وأخيرا منعت بجلدي. 2. لا لمست الأحمر. سقط. okay هي في okay الحظ معي خلص. هلا دور الأحمر. خلص خلص راح أربح أنا، أنا الأخضر. وأخيرا ربحت، وأخيرا. وهون. بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله أتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسون ال like وال share وال subscribe، وما تنسوا تكتبونا بالتعليقات إذا عجبتكم هاي اللعبة أو لا.